انت برجلي نربحك يو. برجلك تربحني. donc صح كون نقول لكم ندخلوا room تربحوني نمحيها، واش رايكم؟ Wipe them out like sewer rats. يا ويلي عياوي ثلاثة انا بالك. oui السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير والف خير. قبل ما نبداو نصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم جيتكم بحلقة جديدة من لعبه Blood Strike. خاوتي هذه المرة راح يكون تحدي في المستودع ضد الجزائريين، وانا راني جيت في اللعبة. دوك تشوفوا خاوتي راح يكون حماس بزاف شباب و fight روعه. هاو ال ID تاعي l'équipe، اللي يحب يلعب معايا يبعث لي وكتبوا لي في تعليقات l'équipe واش من التحديات راكم حابين نديروهم في لعبه Blood Strike، وعطوني افضل مودات وافضل الاسلحة في اللعبة هذه. خوتي العزاز اكتبوا لي كامل في تعليقات رايكم خوتي، ما تنسونا زر like وعطونا رايكم في الفيديو. خوتي ما نطولوش عليكم، خلوكم على المقطع، مشاهده ممتعة للجميع. اسلام دخلت منا بحثوا لي ندخل مع ال team هذا. واش l'équipe؟ واش موحى؟ واش واش الغالي؟ واش ça va bien حبيبيك مليح. السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم. الله ربي يحفظك. موحى لونسينا وحده rank موحى لونسي. الله يربح صاحبي. صح. ما كاش قاعد كاين تاعي غالي على يدير معاك هذا البقباق. ماشي معاه والله. وشنو حبيبي اسلام؟ لا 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 راني معاك يا شنو زعما اللي عندي level جديد راك مطيح بيا. يديروا انت عندك niveau هابط و contact كاع. خلعك skin في تري تريسيتي. دخلوا هذا شكون دخلوا؟ ولا تشطح صاحبي كوميدي، راه انا نضحك فيك انا يا حمادة، راني نضحك فيكم ولا شنو؟ يا ودي خرجوا صح. كون نقول لكم ندخلكم، room دوكا نشبحكم سقله، واش رايك؟ يا ودي اخو نديرو حتى noob تبقى noob، تبقى انت noob تبقى noob. انت برجلي نربحك يو. برجلك تربحني. donc صح كون نقول لكم ندخلوا room تربحوني نمحيها، واش رايكم؟ تاعك شغل تربحوني تتمحيها. افتح room صاحبي، دخل معاهم البقبقه افتح. ريق راني حنفتحها. راه صدقني l'équipe نربح نحط الفيديو، نخسر نحطه. كابا عليا ماقرين جديد في اللعبة l'équipe، بصح دوك تشوفوا اللعبة زعما نربح ولا نخسر خوتي، دوك تشوفوا. هذو يحبوا يحقروا compte جديد و skin، دوك يفهموا بزاف صوالح دوك. بدا التحدي l'équipe، تشوف نزيرو روحنا. يو map شابه هذه map تاعي، صدقني غير راح نعييهم، صدقني غير راح نعييهم. MV3 شو خير sniper هنايا، انا الموت ولا سبورتشو، واش نخير لهم سلاح؟ خير sniper، نعييهم بال sniper. ادي الكف الكف خوتي صدقني. هي نكره لي يتحداني انا سبورتشو لكرم ثلاثة، لازم نلعب لهم خطة l'équipe، بداو يلوحوا في البوانب ولازم نطلش بزاف. رطيتو طل كاين واحد من ارقد. الاول هذا تزاوج. العب خفيف يا ما تروحش بالدبزة يا اخو. دبزة ولعبة العيانة يا ودي. كاستر MV3 impossible تربحهم، MV3 صاحبي impossible تربحهم MV3. صبرت لهم شوية بوانب. والله تتحديتهم على بالك، رياضة يربحك في قناة تاعك صاحبي. كاين واحد منا طل وراه وراك صاحبي طل. هذا الاول ما تشا. يا ويلي sniper، يا ويلي شوفوني نمشي كي الموت. حيت بهديله في la chaîne تاعك. شنو حيخيروا سلاح هما؟ تقول لي شباك حيخيروا ليك السلاح شباب؟ انا نعرف نلعب sniper. الله يستر، بهديله في la chaîne. نقدر لهم easy easy. Easy easy. خيروا SCAR على بالك. عرفتها بلي حيخيروا لي سلاح، عرفتها. اي. Enemy hit. ضربته بوبا. Taking hits. يا يما ثلاثة. Wipe them out like Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам. طاح لي ال moral خاوتي انا مالك. شوف لازم نسحبهم ليا، شو نخليهم هم يبوشيو لي. نروح لهم بومبا من بومبا من. لازم نسحبهم ليا خاوتي، هذا هو الحل. لازم نسحبهم ليا. موت صاحبي. Enemy hit. تزاوج ورا ال troisième. Double ارقد. kill. ارقد يا واحد ال noob. شوف، اعطوني sniper، اعطوني sniper. سلاح راح عيوني، سلاح صعيبة، سلاحة شوي صعيبة. يا ربي sniper، shotgun، خيرو shotgun، خيرو shotgun. شوف ال shotgun لازم نسحبهم ليا، حبة واضرب، حبة وتخبى. تشوف لازم نلعب لهم تيكي تاكا هذو. يو طيحت واحد بومبا. زوج. Taking hits. ارقد. Double kill. ارقد يا الحل، ارقد. طرواتو طرواتو، خاص لازم ما نغلطش، راهم ثلاثة لازم نسحبهم ليا ونضربهم. ارقد صاحبي مبوت. طايح لي خشين، جايب لي skin تاع الفرا كان طايح لي خشين، قعد بيا انا. Enemy hit. جيني واحد من. Taking hits. زوج. Troisième troisième. Troisième. يا رب. ارقد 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 الرصيطة يا. ارقد يا واحد ال noob، ارقد ارقد. صح وشنو لازم ندير دوك سلاح يا ربي؟ يديروا sniper، ديروا sniper يا ربي، ويديروا sniper يا ربي. يخاف يديروا لي هذا السلاح يغبنوني به ثلاثة. Sniper يا ربي، sniper. ديروا sniper حنعييكم. اوه sniper. بعد بعد. شو البومبا مازال وقتها، خليك يكونوا جايين له لهم بومبا. هذا واحد وجاي منا. Enemy hit. ضربته. ضربته بحبة. فاز فاز، طلع دمك. ارقد تتزاوج. Taking hits. قالت لي حبة حبة. شارجي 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 خفيف كاستر zone. ارقد ورياي. شحال بقات لي من روندا؟ ثلاثة. شوف كيف ضربته، فننت بيه صاحبي. بقات واحدة روندا، واحدة روندا، واحدة. هيا وراك. Enemy hit. ضربته حبة. انت واحد. اي قسني قسني قسني. الاول راح. Safe zone is shifting. The safe zone has been redefined. The safe zone is shifting. زوج راح. ضربت في زوج. يقول لي كيف درت له؟ فننت بيهم فننت بيهم صاحبي، عذبتهم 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 عذبتهم. منوب يا خي منوب، ارقد. كف الركله صاحبي، كف الركله. اروح تشوف، اروح نبخسك اليوم، نبهد لك. اروح تشوف، ارواح هاي تشوف نبهد لك صاحبي. ارواح اروح نحرش بيك حتى نكره. وراك ورا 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 صاحبك، وراه ورا ذاك اللي كان يهايط وراه. يا اسلام خطره جاي ما تلعبش برجلك، العب براسك يا خو. فر يا حبيبي. يا ودي ما قدرت لكش يا خو. زيد تعاود لي، تعاود لي. نعاود لك. روح صاحبي، معليش. روح العب بعيد، روح خليك متسار. انت برجلي نربحك يو. برجلك تربحني ندوخ صح. كون نقول لكم ندخلوا room تربحوني نمحيها، واش رايكم؟ Bon خوتي كيما راكم تشوفوا تحدي كان بزاف شباب. l'équipe ما تنساونا زر like وعطوني رايكم في التعليقات خوتي، تعليقاتكم كامل على لعبة Blood Strike، واش رايكم في التحدي، و est-ce que نديرو لكم سلسلة عليها. والحلقة القادمة ان شاء الله تكون لعبة Grand الحياة الواقعية باش نكمل لكم سلسلة ولاد الحومة. ما تنساونا زر like وزر الاشتراك، حفزوني كامل في التعليقات خوتي، ربي يحفظكم. سلام.